بالنسبه للبلاصه فين جا مصمم الازياء اشرف، فجا في العماره اللي اون فاس مع فينيسيا ايس اللي في شارع جيش الملكي تطوان. حنايا هنا في شارع جيش الملكي او ما يعرف بسفير. كاينه هاد الكافي هادي فينيسيا ايس وحداها مدرسه ديال التعليم الخصوصي، والاقامه اللي فيها هي هذه سميتها اقامه النور، كاينه اون فاس مع الكافي. وبالضبط ها هي حداها تحفه الشمال للاثاث والديكور. السلام عليكم. السلام، مرحبا بك. ربي يخليك. احنا دابا في لا ميزون دو كوتور اشرف ولا ميزون اشرف دو كرياسيون دو مود. نوريكم بعدا المحل كيفاش جا. السلام عليكم. كما شفتوا معايا في العنوان، اليوم جبتكم لا ميزون اشرف دو كرياسيون دو مود اللي مختصه في البلدي، يعني تكاشط القفاطن. تشوفوا لا كرياسيون ديالو، تشوفوا اخر ما كاين في لا مود ديال التكاشط والقفاطن. نذكركم ان هاد لا ميزون كاينه في تطوان، وحتى اللي ما غاديش يتسخر من هنايا او لا يجي يكري من هنايا فهو يشوف وقال لك اللي ما شرا يتنزه، اللي ما شرا يتنزه. ويلا غادي نبداو نوريكم شنو كاين عند لا ميزون اشرف. ونبداو اولا ب الطوب ديالهم والتكاشط ديال العريسات. واحد الاشاره هو ان هاد لي موديل كامل فاشرف هو اللي عاملهم، يعني هو اللي مصممهم بنفسه. يعني اللي كيلبس شي حاجه اللي مختلفه اللي ما كيناش يعني ما كيناش بارتو. فنبداو بالتكاشط ديال العريسات. هذا الموديل هو الاول. فانا كنت غادي نلبس بعض النماذج واخا كنت متردده، ولكن ملي جيت ما لقيتش عندهم لي فولار، وانا ما جبتش معايا شي فولار اللي غيمشي يعني غيتناسب مع التكاشط. فولينا عملنا لغينا هاد البرنامج اللي كان، وغادي غير نوريه لكم ونوريكم التكاشط وصافي. هذه جات سومو ياك ولا غوز بيبي؟ هذا غوز بيبي، هذا غوز بيبي. جات عامره وتقيقله يعني ديال العريسات. نقربها لكم باش تشوفوا الخدمه كيفاش عامله. هادو لي مونش، نديرو المونش باش تبان لكم. يعني العروسه عوض ما تمشي وتخسر واحد لا فورتين في انها تصاوب تكشيطه ومن بعد غادي غير تنزلها، يعني غتنزلها في البلاكار، غتنزلها في الماريو، فما كاينلاش من الاحسن. ودابا كلشي ولا كيكري شحال ثقيله ثقيله. من بعد باش تبان لكم. اذا كاين هذا اللون. هادوك شحال كيتكراو ديال العريسات؟ كيبداو ب 1200 درهم. 1200 درهم يعني على حسب الموديل واش جديد، على حسب الخدمه اللي فيها ياك. شوفوا دابا شي موديل اخر، مثلا داك الزرق لون مختلف. حتى هادي زوينه بزاف. هذا الفيديو غيصلح مزيان للناس اللي في تطوان، ولكن حتى الناس اللي خارج تطوان ياخذوا فكره. ما ربنا تعجبهم شي حاجه منا ويعملوا بحالها. اما باش هنا ما غادي نصيفطوا لا في امانه لا والو، حيت حنا كنتعاملوا في شي بوتيكات اخرين يعني كيصيفطوا السلعه بامانه وكلشي، ولكن هنا ما كاينش كيفاش واحد يكري بالنهار حتى ما تقدرش. اذا غادي غير تشوفوا معنا
والناس ديال تطوان مرحبا بهم، وطبعا ان شاء الله يتعاملوا معكم مزيان في الثمن. اذا كما قالت الثمن كيبقى من 1200 وانتينا طالع على حسب شنو هو البلافون، يعني 1200 حتى زعما لا 1200 وهو ماشي ماشي يعني 1200 يمكن قل بالنسبه للعرايسات. دابا نشوفوا شي حاجه اخرى، نشوفوا التكاشط يعني ماشي ديال العرايسات، ديال الناس اللي غيحضروا. شوفوا بحال هاد، لا شوفوا هاد الصفرة هادي ما جاتش عامره بزاف. هادو للكراء ماشي للبيع، ياك ما بقاش كيعمل حتى للبيع والكراء. واش هذا نفسها للبيع اولا مثلا اللي بغات شي سيده بغات شي عجبتها شي تكشيطه بحال هكا كيعاود يصاوبها ليها؟ لا ملي كتجي شي كليون مثلا عجبها هذا الا بغات تشري كتشري هو نيت ماشي كيصايبها ليها. ولكن اغلبيه الناس دابا ولاو كيكريو. لا كاين باقي كاين موجود. مزيونه الثوب ديالها شنو هذا الثوب هذا خير، حتى الالوان اللي فيها زوينين. هاد الالوان اللي دارجه دابايا. صافي ناتين على الطاق ديالي. هذا حتى هو الكريب ياك هذاك ومخدومين مزيان، فيهم لا فينيسيون زوينه، ماشي من هادوك اللي مثلا كتبغي تمشي تكري كتلقايهم طايح ليهم الحجار وشنتفين. لا هادو يعني كتبان بحال ديالك. كيبانو منبتين ماشي منبتين. يعني مخدومين مزيان، يعني فيها الطرز وفيها التنبات، والتنبات ديالها منبت مزيان. هذه شحال كتبقى الثمن؟ هادي 600 درهم. 600 درهم. كاين هاد الوصف فونسي، هذا غوز فونسي حتى هو عامر، يعني الخدمه عامره حتى لتحت وخدمه متقونه كما قلنا. يعني هذوك لي بير ولا هذوك لي زيستراس اللي فيها يعني كل وحده في بلاصتها، ما كاينش اللي مزول من بلاصتو، ما كاينش اللي مشنتف. واخا خموس. شوفوا الموس هذا مونو، يعني كتجيب السروال، يعني كتلبس السروال وفيها هذا من اللور. هذا الموديل كيعجب البنيتات. كيجي كلاس مزيان من اللور، كتشوفوا حتى الطرزه من اللور. فيها الالوان ياك، فيها هذا الخضر، فيها خضار، فيها الروز بيبي، ابيض، شيبي وكريم. شو هنا كتجي السروال، يعني شي حاجه مختلفه. حتى هما كيجيو كيتحاسبوا بالحساب، حتى هما كيتحاسبوا في هاد الخياطه اللي كاينه ياك، خفيفه مودرن. فيها هنايا حتى هنايا منبت. والاثمنه طبعا يعني كما قلتي لي، مثلا ملي كيجي شي حد عنده العرس او مثلا كيجيو هما جروب ديال البنات ولا جروب ديال السيدات وغيكريو كاملين بهم، كتنقصوا عاود الثمن، ماشي بحال اللي غيديري حاجه طبعا واخا. هادو اللي كيجيو سيرينا اولا بواسون حوته، كل واحد شنو كيقول لا.
يعني كيجيو على لا فورم ديال السيده، كيجيو لاصقين ومن التحت عراض، يعني كوم اون سيرين. حتى هي زوينه هذا. كاين هذا اللون، هذا بلون كاسي فيه ربيعي، فيه بحال خديد ربيعي. هذا ربيعي سوم ولا غوص بيبي. حتى فيها الطرزه من هنا، يعني شي حاجه فينو، ماشي داكشي اللي ماشي ثقيل. فيها الطريزه اللور. هادو كيبغيو اللي عندهم لا فورم بنيتات وصافي، يعني كيبغيو هادو السيده تكون ضعيفه، تكون شي عامره. هما الاشكال بزاف، حنا غنحاولوا يعني نختاروا بعض منهم. حتى هذه مزيانه، هذه جات ايبازي يعني بزاف، يعني جات كلوش من التحت او لا كامبانا. قرب نشوف الخدمه. فيها هذا اللون وفيها هذا اللون. هادو شحال الثمن ديالهم؟ الثمن ديالهم 350 درهم. هادو 350 درهم. فيهم غير هاد السلته حتى لتحت، يعني ما فيهمش طرزات كبيره من التحت، فيهم هاد السلته كتجي حتى لتحت. هذه كانت هنايا قفيطنات، كاينين حتى قفاطن ديال المبره. حتى هذا زوين اللون ديالو، هاد بلو ماري سومارينو. هذا جا عامر من اللور، يعني فيه طرزه كبيره من اللور، وحتى من القدام عامر. واهم حاجه هي الخدمه والتنبات، يعني في بلاصتو، حتى حاجه ما ضايعه منه، وهذا هو المهم. يعني بعض المرات كتمشي تكري شي حاجه كتبان مبهدله. كاين دي روب كارطون مزيونين حتى هادي حتى هي مزيونه، خصوصا البنيتات كيحماقوا على هادشي. حتى هي منبته في لي مونش، ومنبته في الصدر وفي الظهر. كتجي من الداخل هاي تصميطات، عاد هاد الريده الفوقاني، وهنا ثوب. هاد لي روب شحال كيبقاو؟ دي 350 درهم. 350. فيها الاشكال ياك؟ لا كاينه غير هادي. يعني هذا اللي كاين تما ماشي روب حتى هي. هي هادي نوع تكشي. تكشي يعني هاد الشكل. هذا بروكار ياك؟ هذا بروكر. تاعي مزينه. فيها هاد الرشيمات او هاد التنبات حتى في التحت. مزيونه. فيها الالوان ولا غير هاد اللون؟ فيها الالوان ديالها، كاين الخضار والاحمر والازرق. الازرق والسومارينو.
سومارينو هي هذه نوريها. لابساها الماركه. في اللبسه، شوف اللبسه جات عاطيه بزاف. ها هي في اللبسه هي هذه. هذا اللون مختلف على هذيك. هذه بلو مارين مزيونه. الداخل جات فيها هاد السلسه وهاد البروكار اللي من الفوق فيه غير هاد الشناشن هكا، وهاد هنايا الموزونه حتى من هنا، وكيمشيو معاهم حتى هاد النظام ديالهم ياك. ديالهم كل حاجه ديالها. نكملوا. شوفوا حاجه اخرى، خفيطمات اللي خفافين. خفيطمات اللي خفافين بحال نهار الحنه مزيونين. كاين هاد السومو، كاين فيها الشيبي. هذا الشيبي ديالها نفس الخدمه، والتحت كتجي غير هاد السلسه وصافي، يعني ما كيجيش ملبت من التحت. هذه كتمشي حتى للتحت ديالو، حتى هو مزيون. وفيه صافي فيه غير جوج الالوان. حتى هادو شويه خفافين، ماشي بحال هذاك الاول. هادو خفافين. فيهم طرزه حتى من اللور. انا كنأكد على الخدمه، يعني مخدومين مزيان ومتقونين وما مشنتفينش. ياك هذا هو المصطلح اللي كيتقال حتى هنا. شو هذا حتى هو. كان عندي الهضره مخلطه داخليه ومتشابه. هذا زوين. هذا بالسري هنايا بالسلسله. اغلبيه كيجيو بالسلسله. مزيان، يعني اغلبيتهم كيجيو بهاد السلسله، باش حتى كانت السيده عامله المشطه ولا شي حاجه يعني ما تخسرش ليها، ما تلقاش صعوبه تدخل. هذه فكره زوينه. كاينين حتى هاد الخفيطنات حتى هما خفاف. هذا اورانج اولا ليتشيني. فيه الخدمه حتى يعني حتى الطروكار، يعني في الخدمه ديالو الطروكار جات تحت الركبه الخدمه او فوق الركيبات شويه. ما فيهش طرزه في الظهر، لا فيه هيدا هكا في الكتاف، يعني جات من القدام ومن اللور في الكتاف. وطبعا في لي مونش هنا الفوق كاين هذا وكاين هذا الصفر. فيهم الوان اخرين، يعني كل شكل فيه الالوان ديالو. طبعا غشمه في الظهر. عندهم حتى دي كولي كيكريوهم وكيمشي معاهم براسلي، كيمشي خويو، كيمشي اونصومبل. حتى لي صاك عندهم، واخا نشوفو نجيو مكان من هنا نقرب نجبدو شي حاجه ديال لي صاك. واخا هاكا كيجيب البيرلات مزيون. ما كاينش النوار ديالو، شفت عندكم غير كريمه. لا ما كاينش، اغلبيه كيمشيو هذا. واش نفس لي زارتيكل اللي عندكم هنا هما اللي عندكم في محل اخر؟ حيت عندكم محل اخر. عندنا محل اخر ولا كاين حوايج اخرين. كاين حاجات اخرى.
كاين هذا كنقولوا له كلاطام. مزيان. وهادو شحال كيتكراو؟ هادو كيتكراو 50 درهم. 50 درهم ثمن مناسب. مزيان هادو. كاين هذا هذا غوز بيبي واخرين كريمه ياك لدولنا. هذا بلون كاسي. هذا بلون كاسي دابا هذا البيبي كلهم 50 درهم. كلهم. كاين لي بيان كاين لي هذا ذهبي شكلهم زوين وانيقين ونقيين. اهم حاجه انهم يعني نقيين. شفتوا باقين مزيانين. كاين هاد الشكل لي سامبل حسبي. بوشيت. هادو كيجي بوشيت. كلهم ما فيهمش واقيلا السلسله ياك؟ لا كاين ما عندهمش سلسله. بسناسل. نشوفوا شي حاجه ديال لي كولي. كاين الكولي عندنا على حسب. كاين سامبل كاين شارجي كاين الاحجار. بحال هذا احجار ياك. هذاك هذا هادو حتى هما للكراء حتى هما كيتسكراو. هذا واخا حجر ولكن جا فينو. كاين كيجي هذا الشكل. كيجي بالكولي البراسلي والخاتم. هذا كيجي براسلي هكذا. هذا كيجي بحال بورسير سلسله. ها شكل اخر ديال الاحجار حتى هويا فيه الخاتم ديالو فيه الزواهر. لا المناقش ولا كل هذا حيت شنو كيقول لهم. وفيه هذه كتجي سلسله ولا بورسيره مزيان. كاين هادو اللي كيجيو سامبل. كاينين اللي كيجيو سامبل اشكال بزاف. حنا غنوريكم غير بعض منهم. طبعا ما كحلين ما يعني كيبانوا باقي مزيانين. كاين حتى هذا. وهادو شحال كيتسكراو؟ 50 حتى درهم. هما 50 درهم يعني بحال لي صاك. وكاين حتى السماطي كيمشيو مع يعني المضمات او المجدول او شنو كنسميو. هادو الحزام ديك التكاشط. الحزام ديال التكاشط هذاك الشيء. يعني كل تكشيطه كيمشي مع الحزام كل ديالها. وحده عندها ديالها. كاين هذا مزيان. هذا زوين. هادو الحلقات نفسه في لون اخر ياك. ازرق. هذا ازرق. هادشي كيتباع هنا كتشريوه من هنا ولا كيجي من على حسب. على كاين حسب. كاين هاد اللوح. هذا يعني راه كاين اشكال بزاف ومختلفه. كل واحد كيدي على حسب الذوق ديالو. هنا غنقول لكم السلام عليكم. هنا غيسالي الفيديو ديال اليوم. نتمنى يكون عجبكم وخديتوا فيه افكار او لا ديتوا فكره على الكوليكسيون جديده ديال ميزون اشرف دو كرياسيون دو مود. يلا هنا نقول لكم السلام عليكم.